لسه في ساعتين. بدي يمر لعند ابو محروس بالاول. خاطرك اخي. شنطتك؟ هي شنطتك انت، طبيت لك فيها اغراضك، قلت بلكي بأثر عليك. سلام اخي. دعيلي اخي دعيلي، انا بس وصل بحكي معك وبطمنك. لك شو القصة؟ شو بو؟